تسجيل هنا. بهذا القسم هنحكي عن الاناليتيك فورم اوف فيكتور، يعني ممكن نحكي ندخل الفيكتورز بقلب الاناليتيك جيومتري. فنحن ناخذ هون in an orthonormal system consider the vector u. طيب هذا الفيكتور في شيء عنده شيء اسمه components. اوكي، كيف يعني components هذا؟ اذا هذا سيستم وهذا فيكتور u، رح ناخذ ابسط فكره. في هون الاوريجين o x prime o x y prime o y. بهيدا الاورثونورمال سيستم اذا جينا نحن عملنا فيكتور او عملنا اذا بدكم ترانسليشن للO by the vector u. كيف يعني ترانسليشن؟ نرسم من عند الO فيكتور. شو بقى هذا الفيكتور؟ نفس الماجنتيود ونفس السنس ونفس الدايركشن از u، على السهم هون اخره هون بنسميها بوينت A. هذا الفيكتور OA يساوي اليو لانه قلنا باي ترانسليشن. السبب ترانسليشن. عم نشرح هلا كيف فكره الكوردينيتس او فيكتور. شايفين هالاي ما عندها اكس وواي، اجباري يكون عندها اكس اي وواي اي. الاي عاده باي سيستم بوينت عندها كوردينيتس. هنقدر نعطيكم قاعده ده coordinates. طبعا عم نحكي عن فيكتور يبلش ب O. كل الفيكتور عم نحكي عن ببلش ب O. the coordinates of vector of the point A are called the components of the vector u. يعني اليو شو صار عنده components او كمان صار عنده يعني coordinates مثل كأنه point. vector u صار كأنه عنده coordinates، بس بشرط شو تكون OA تساوي vector u، ويكون الفيكتور اللي عم نحكي عنه start from. هلا شو صار هون؟ الاكس للاي والواي للاي هن شو صاروا كمان components لهذا. components يعني كأنه coordinates او vector. اوكي؟ طيب هيدا الفيكتور يعني اكزامبل مثلا ممكن يعطينا فيكتور E. اكزامبل مثلا فيكتور V عنده components 1 3. How to draw this vector؟ كيف قلنا اذا عندنا رسموا لنا هالفيكتور نشوف. نجي نحط سيستم هيك، بنحط هون نعينها هيدي كأنها بوينت، نسميها A نسميها B مش مهم. نعينها هون 1 1 2 3. نعملها لوكيت بشكل طبيعي، فينا نسميها A فينا نسميها A. وهون O نوصل ال O بال A، بنوصله نحط سهم آخر شيء، هذا بيخلق عنا فيكتور OA. فشو بعمل أنا هون؟ فيني أرسم إنه فيني أقول إنه ها هو اليو، خلص ال OA هو اليو، أو أرسم فيكتور تاني هون حد وقبل فوق تحت على اليمين. شو يكون قد ال OA. ارسم فيكتور قد ال OA وقول هيدا هو اليو، لأنه الفيكتور هو عادة بيتنقل مثل ما بده. هيدا اليو بسموه سلايدنج فيكتور. فلذلك هون ساعتها OA هي ذاتها اليو صارت، فهون ساعتها رسمته لهذا الفيكتور. طبعا هون صار يبقى اسمه شو اسمه في لما احنا سمينا دي. اوكي، نوت كيف بنجيب الاوبوزيت اوف فيكتور of u مثلا x y. اذا عنده coordinates x و y كيف نجيب له الاوبوزيت؟ هات نسميه الاوبوزيت هنا، خلينا نسميه هون b او نسميه minus u. the opposite of vector u
xy is minus q. شو بصير بالcoordinates؟ برافو بنضربه بناقص، بصير ناقص x وناقص y. يعني إذا هذا ال v هذا قال لي جيب لي الأوبوزيت لإله، شو الأوبوزيت لإله؟ برافو بصير الأوبوزيت لإله minus v، أو فينا نسميه فيكتور تاني اسمه w. شو عنده coordinates؟ الأوبوزيت لل1 يعني minus 1 والأوبوزيت 3 which is minus 8. إذا كان هون already كانت minus 1 شو الأوبوزيت لل minus 1 بتصير 1. يعني المهم نضرب ال coordinates الكومبوننت أو الcoordinates ب minus. أوكي؟ بعد نوت how to add two vectors. كيف نجمع two vectors؟ يعني قصدي كيف نجمع بشكل analytic، يعني بشكل using the components. إذا عنده u coordinates x و y و v عنده coordinates x prime y prime, then the components of the vector on is sum using components يعني using the coordinates. How to find the sum of these two vectors? U plus v will have the components will have the components x plus x prime، يعني نجمع ال x مع ال x prime كما y مع ال y prime. example إذا عندنا u 2 3 و v minus 5 2 then u plus v شو عنده components of the vector sum of these two vectors نجمع ال components 2 plus minus 5 كما 3 plus 2 y مع ال شو بصير components of vector u plus v 2 minus 5 هو minus 3 3 plus 2 يعني 5. These are the components of the vector u plus v. آخر remark أو note، إذا بنجيب component لفيكتور بس عنده ال initial point اللي له محددة وال final point اللي له كمان محدد، يعني هون components of vector مثلا AB اسمه، هون معروف ال initial point هي A وال final point هو B. هون ما مبين ال initial point وال final point، بسموه sliding vector، يعني ما معرف بدايته ونهايته، يعني مش ثابت محل هيدا، بلا مظبوط الطول معروف قديش والسنس معروف والدايركشن معروف، بس في يتنقل هذا الفيكتور، في نرسم واحد مثله هون، في نرسم واحد مثله هون، بسموه sliding vector. بس نحن عم نحكي عن فيكتور إذا كان ال initial point وال final point ثابتين. هذا ممكن كيف نجيب له الكومبوننتس له؟ الإكس للفيكتور AB هذا هي إكس للB minus إكس للA والواي للAB فيكتور يصير y للB minus y للB. example إذا عنا A 1 2 والB هون 4 7 what are the components of the vector AB? question mark. الجواب x للفيكتور AB equal أحسنتم x للB minus x للA equal 4 minus 1 equal 3 y للAB vector equal y للB minus y للA equal قديش؟ مظبوط 7 minus 2 equal 5. then the component of the vector AB هني شو؟ إن 3 و 5. طيب شو ال components ال opposite vector؟ يعني AB شو ال opposite ل AB vector؟ minus AB أو فينا نقول BA. نحن بنعرف إذا قلبنا الأحرف إذا عندنا هون مثلا OA فيكتور السنس له هيك، إذا عندنا AO بصير opposite له. طيب شو الأوبوزيت شو الكومبوننتس الفيكتور اللي هو الأوبوزيت له؟ إذا سألني كمان كثير سهلة. هون 3 شو بتصير هون؟ opposite لها minus 3 وال5 شو بتصير هون؟ minus 5. أوكي؟ هو بشكل عام الكومبوننتس أوف فيكتور وبشكل مختصر طبعا. equality of vectors حكينا المرة الماضية إنه بتكون vectors equal بيكونوا vectors equal يعني implies بده يكونوا شو same sense same direction
and شو برافو same magnitude. رح نضيف عليها هالمرة and إذا عم نشتغل بأورثونورمال سيستم، إذا عم في أورثونورمال مش جيومتري يعني أورثونورمال سيستم أناليتيك جيومتري يعني and same components. يعني انه هون يذكر الاكس تبعيت الفيكتور يو تساوي الاكس تبعيت الفيكتور في and الواي تبعيت الفيكتور يو تساوي الواي تبعيت الفيكتور في. كيف بيجي سؤال على اكزامبل؟ إذا عندنا فيكتور يو مثلا 1 2، إذا عندنا فيكتور في هون عنده components 2x minus 3y، هي الاكس هيدا. هلا بدي واحد كيف واي هون، يعني هي كلها هيدي بتمثل، هي كلها بتمثل الابسسة للبي حتى لو في واي. اوكي، او فينا عشان ما تضيعوا فينا نحط هون بدالها 2m minus 3m، كلها بتمثل الاكس للبي، و 5n minus 6m هاي الواي هين كلها بي. شو السؤال؟ find m and n so that u and v are equal. طيب equal يعني عنده same sign same direction same magnitude same components صح، يعني u and v have same component. هلا عم بلش جاوب، هون question هون answer same components. شو بيفيدنا الموضوع؟ يعني معناتها الاكس تبعت اليو تساوي الاكس تبعت الفي، والواي تبعت اليو ايكوال واي تبعت الفي، يعني اكس للفي رح بلش بالفي ايكوال اكس لليو، والواي للفي ايكوال واي لليو. ليش بلش بالتبع الفي؟ لانه الانون فيهم مجهول هون مش هون. اكس للفي 2m minus 3n equal 1 مظبوط. واي للفي 5n minus 6m equal y لليو which is 2. شو هيدا؟ صار عندنا system of two equation to unknown. يلا برافو عليكم، حلوا على الكالكوليتر او حلوا system by elimination. بيطلع الام قديش؟ بيطلع الان قديش؟ اوكي، انتوا بدكم تعملون هون بيعطوني اجوبتكم. اوكي، هيك بشكل عام حكينا بشكل رئيسي طبعا عن الفيكتور وبشكل مختصر شديد. هلا نحن بنتابع معاكم بقسم تاني من حل البروبلمز. يعطيكم العافية.